هم يروح لك فدوه بعد. يروح فدوى خصوتي، مو الي. الي شنو؟ اصنمك. ولو خصوتي هم نظيفة، هسه زينتها. اكتم عمي عباس، تونس تونس ضلع، راح اشغل لك اغاني، تونس. يكرم والله، هسه زينتها طلعت تبرش. خلينا نشغل اغاني. شو نشغل شباب؟ شو تحبون يا اغنية بالله؟ من ظلم يفديه الندم، القلب يا من ظلم تسني كنت عليه. ابو محمد، اي، بس هي ما يصير هيك يسوي، عيب. مش مهما يكون عباس اخوه عراقي، عيب يسوي هالتصرفات، هو زلمة كبير. شباب، نحن فاتحين live، نكبس ونشير، تمام؟ اتركوا الموضوع هذا غير ما يسكتون. لا والله نموت على القيل والقال، نموت على القيل والقال. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا ابوي، حياك الله. شبابنا نكبس، كبسوا ونشير يا حبايب. حسين. شباب، تكبيس الشرف شرف الشرفاء. عبد الله حبيب، ممنون، كفو من عندك عبد الله. لا بس ممنون. شوية عباس مضوجين، ها كان غير له ال mood، مو لو لا عبيس. اه عمي. لا تضوج، لا تضوج خويا، لا تضوج. انا ما اضوج، انا متعلم هاي من ال 2020، صار لي 5 سنين يا ابوي، يفتحون بيها live وينشرون صور، ملينا. بس هذا لا.